ابني يسألني: ما معنى قول سيد الشهداء أسير بسيرة جدي وأبي؟ أقول له: وكل أب وكل أم تقول لأولادها وبناتها وتعلمهم إن مصدر الذي نتعلم ونأخذ منه هو أهل البيت عليهم السلام. عندما نأخذ منهم الأخلاق والآداب وتعاليم الدين بشكل عام فنحن في أمان. هم البوصلة، هم الطريق، هم القدوة، هم الذين نعشقهم في قلوبنا ونتحلى بأخلاقهم ونقلدهم في كل صغيرة وكبيرة، وليس بطل الفيلم الفلاني ولا الشخصية الكرتونية ولا اللاعب الفلاني. فلنستثمر عشرة ونستخرج هذه الأصنام من قلوب أولادنا وبناتنا ونرجع البوصلة إلى محلها، سيرة النبي وأهل البيت، ونسير بسيرتهم كما علمنا الحسين عليه السلام وكما علمنا القاسم ابن الإمام الحسن يوم عاشوراء عندما قال: أميري حسين ونعم الأمير. أميري حسين ونعم الأمير. علموا أولادكم أن يكون الحسين عليه السلام هو أميرهم ولا أحد غيره.